اي وانا ذبحت نعجتين بياضاتهن وفروخهن، جابلاك احسن ما يتيتمن مثلي. وين توصلي؟ وانا ذبحت الصخر الشامي، هذا شايف روحه ويتعنطد على الحلال. خير ابويا، شنو عازم الزعيم؟ ابويا يا ترضى خالي الغيوي يذبح خروفين واحنا مثله؟ قلت لا، لازم نرفع راسك ونشوفه يا هو كبير الدسيم. وانا راح اراويكم كبير الدسيم من يتعصب شو يسوي. شو يسوي؟ ما تعرف ابويا؟ لا ابويا. وخر شوي ابويا، اطني السكينه دماغك كبيره ابويا، سكينتك لا تعورون، عافيه بولادي. ها ها، اطني سكينة ابويا. شنو يا عمي، راح تذبح خروف؟ لا، راح اذبح صخل ابويا. هو الصخل يتعنطز على الحلال لو عليك؟ على الحلال. كان شني صخل؟ يا عمي يا عمي يا عمي لا، يا عمي لا، يا عمي لا، لا بحكامية، لا لا حكامية، لا عمي لا، لا عمي لا، تعال نعم، ما اخذت حقك، حرام علي همي. لا ابويا لا، لا ابويا لا. تعال الكبير، تعال اخوهم الكبير. ابويا البحور يا الغاشي، يا الغاشي، لا اكبر غاشي. النعجات مو بياضات، مو بياضات، مو بياضات. انا غاشي ولك ذابح الشامية تعنطر، كان عليك انت ابن سميته يا يابا.